نقدم لكم انا روحي. احنا جمعية معناها جديدة صغيرة اسمها جمعية نسمه حلق الوادي الثقافيه. الجمعية هذه عملنا مهرجان سميناه نسمات المتوسط، عملناه عملنا الدورة الاولانيه، والسنة هنا ان شاء الله نحضروا في الدورة الثانيه، ان شاء الله تكون مفيدة للمتفرج، لانه اغلب العروض اللي باش نعملوها بالنسبة للسنة باش تكون في الشارع، في الاماكن العموميه، لانه احنا نحسوا اللي فهمتني برشا ناس بعاد شوية عن الثقافه، فنحاولوا احنا نهزوا الثقافة وين هما موجودين باش ينجموا يتفاعلوا معنا ويتفاعلوا احنا زاد كجمعية مع ال public اللي هو متعطش للثقافه، ولكن على مستوى باش يمشي لعروض كبيرة ما ينجمش لانه غالي عليه. donc قلنا نجيو احنا للشارع بالعروض اللي تدعمنا بهم وزارة الثقافة وتدعمنا بهم surtout الدوله.